وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله كريم الغفار غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب الذي رفع السماوات بغير عمد وبسط الارض وجعلها بنارا للانام واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له المنزه عن المشاكله لسائر البشر واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ممنوع بمكارم الاخلاق ومحاسن الخلق وعلى اله واصحابه وكل ما يميزنا وعباد انا تربيهم في مدرسه التغنيثه تحت رئاسه الاساتذه الكرام وجميع شيوخنا اللهم انفعنا بقلوبهم امين. باسمه حسان أبو المعلم يعلمني والمدرس شبيبي الأستاذ صديقي الأستاذ شريف الأستاذ سامح الأستاذ عبد الله المعنى اليوم مدائح سأخبركم سعادتين عن الذي من صلى الله عليه وسلم لما قال من الله يتقينا نور وإن صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم بمكة تستقبله ومكة يوم الاثنين من وفاته 19 فليكون فيه من ربيع الأول ويضرب بسيطا أعمل فيه وكعبته وأمي العام إلى نفسي نريد لكم السلامات بسوء أعمل فيه وكعبته. Ni kwa nini Yehova msalaba wake mtume alimuita Mungu mtakatifu? Kwa nini asikuita jina lingine? Alladhi wasfahu nasa wakashukuru Ethiopia asalamu ila nafsi alimtuma Yehova msalaba wake mtume jesha ila Maka jeshi liende Maka ihada bila Allah kwa ajili ya kuvunja mbao wakala hii mbinu na adhimu na kulikuwa katika jeshi hilo pepo mkubwa Allah jesha Mwenyezi kaliangamiza hilo jeshi ikraman wilayati Nabii sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kukuza mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam warudatu na aliyoonyesha Mtume baada ya wafati kumini baada ya kufa kumradi mtuwaibatul islami Madina kaburu amelaka mtumishi wa baba yake mdogo